السلام عليكم متابعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، ومرحبا ان شاء الله بالجميع. اليوم نشارك معكم ان شاء الله وصفه اللي خطيره ديال الكحه اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس، الكبار والصغار. يعني واخا تشربوا الدواء، واخا شربتوا اللي درتو والو، الصدر ديالكم كيتوقف، الحلق ديالكم كيبح، القرجوطه كتحسوا بها كتجرح، وما كتقدروش انكم يعني تقاوموا داك الالم. وحتى اللي معكم في الدار مسكين ما كيقدرش انه ينعس، ما كيجيش بالنعاس، لان الانسان كيبدا تيكح حرام بدون شعور. هاد الوصفه غنشارك معكم يعني بالشيبه، وهذا الوقت ديالها حضروها تبقى عندكم العام كامل. وصفه اللي خطيره البنات وغتستافدوا منها. هذه راه الكبار الصغار الوليدات. شوفوا البنات، انا كنعطيكم 3 ايام الكحه ما تبقاش تدور بالصدر ديالكم، والنتيجه كتبان لكم يعني من النهار الاول كتاخذوها كتبدا كتنقص يعني شويه بشويه. ودابا يلا معايا الكوزينه نوريكم طريقه الاستعمال. بالنسبه للاستعمال ديال غتجيبوا ربطه ديال الشيبه، قطعوا منها عريشات، غسلوهم مزيان. زيت الزيتون ضروري في هذه الوصفه، لان هي الاساس باش انها تنجح لكم الوصفه. غادي نجيبوا شي كاسرونه، نتوما رانا مقاداها وعندي في الدار هي اللي كندير. غادي نزيد على الكميه هذه. المهم نتوما حاولوا ديروا شي كاسرونه تكون كبيره. انا مع الزربه ديال الفيديو باش نشارك معكم هذه الوصفه، لانني بغيت الناس يستافدوا منها، بغيت الناس انهم يجربوها، لان وصفه اللي تستحق التجربه، وصفه زوينه. كنتمنى تدعوا معايا البنات، واللي جربت الوصفه ترجع لي ان شاء الله بالتعليق، باش الناس حتى هما يعرفوا بلي راني عندي المصداقيه في الهضر في الكلام اللي كنقول لكم. وراه فعلا انا كنعطيكم الضمان من هنا. استعملوا الوصفه، راه واعره خطيره. بالنسبه لهاد الوصفه، كنديروا الشيبه وزيت الزيتون في مقيله، رخفوا عليها البوطه، غير تبان لكم العافيه بدات كتغلي صافي طفيو عليها، ما تخليوش بزاف، ما تخليوش طيب الزيت. صافي غير تبان لكم سخنات، هانتوما شتو راه باقا ما بداش كتبقبق. طفيت عليها. جيبوا شي قرعه ولا شي حاجه المهم كتسد، وديروا فيها هاد الشيبه بالوراق ديالها بكلشي. المهم نتوما حاولوا ديروا قرعه تكون كبيره. صافي غادي نخليها تطلق مزيان، تقريبا واحد نص ساعه ديال المكان على ما تبرد شويه الزيت. وتبقاو تاخدوا معلقه من الليل حتى الليل، هادي من الليل حتى الليل البنات. انا كنوصي ونعاود جربوها، والله العظيم الا رحمه للوالدين. شوفوا رحمه شنو هي رحمه. فين يبان شي دواء الفارماسيين، فين يبان شي انتيبيوتيك. انا كننصح الناس، تصور الناس اللي جربوها ودعوا معايا، وفعلا قلت علاش لا، كلشي يستافد. بالنسبه للناس اللي كيضرهم المفاصل او يديكم ورجليكم ما كيبغيوش يسخنوا مع هذا البرد، دهني يدك ودخلي المانطا وتفكرين. عرفتي على السخونيه، على السخونيه راه ما شاء الله. عرفتوا انا تصدمت فيها. وصفه اللي زوينه خطيره، نتمنى تجربوها البنات. دعيو معايا ان شاء الله، اللايكات ديالكم، بارطاجيو الفيديو، وانتظروا ان شاء الله الجديد ديما في القناه الجديده ان شاء الله ديال الوصفات اللي غنبقى نشارك معكم ان شاء الله يوميا. وصفات اللي غتكون ديال التجميل، وصفات اللي زوينه زوينه بزاف. نتمنى نكون فتكم بهذه الوصفه. وما تنسوش البنات، الله يسهل عليكم. بغيت نقول لكم بالنسبه لهاد القناه راه ما فيهاش الدخل، خصني نكمل 4000 ساعه واخا فيها المشتركين. يعني حنا هاد القناه شريناها قناه كبيره، ولكن ما فيهاش السوايع طاحوا. يعني مني ما بقيتش كنحط فيها الفيديوهات السوايع طاحوا. يعني خصني نكمل 4000 ساعه عادش نبدا ندخل فلوس من الفيديوهات، عاد يكون فيها مدخول. والله يجزيكم الخير، وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم. وغنبقى نحط لكم ديما فيديوهات اللي قصار، فيديوهات اللي تستافدوا منهم. المهم دابا حاليا نتمنى تقبلوا عليا، الله يسهل اموركم. المهم متابعه، تعليق زوين، ولايكات. وهاد الوصفه اللي جربتها امان عندكم البنات، رجعوا لي ان شاء الله بالتعليق.
ما طالبه منكم حتى حاجه، رجعوا التعليق كتبوا لي الوصفه اشنو دارت. كما قلت لكم بالنسبه للناس اللي غيقولوا لي واش غادي نخليو فيها الشيبه، خليو فيها الشيبه ما حتى كتبقى غادا وهي كتطلق صافي. من بعد دوز واحد المده مثلا 10 ايام 15 يوم، صفيو من هاد الشيبه حيدوها صافي وخليو عندكم الزيت راه تبقى عندكم العام كامل. والله العظيم الا وصفه ما تخطرش على البال، وما كاينش شي واحد اللي غيشاركها معكم. تصوروا عرفتوا واحد السيده مسكينه راه اش نقول لكم، قالت لي راه ما خليت ما درت، شربت السير ومشيت عند الطبيب والو، قالت لي راه الكحه ما باش يتزكى. والله جازاك بالخير ديك الوصفه الشيبه، قالت لي راه رحمه. قلت لها المهم الفيديو هو عندك، بارطاجيه مع الناس مع الحباب، الناس تستافد. راه ما غنديو معنا والو من الدنيا سوى العمل الصالح. ملي كنعطيكم شي حاجه شي وصفه راه مصداقيه البنات، راه حتى تنجربها انا الاولى ونشوفها لاقت ليا عاداش ديك الساعات نشاركها مع الحباب. وهاد الوصفه ديال الصحراويه راه ماشي زعما ديال الناس ديال الصحراء. وبالنسبه للدراري الصغار تقدروا تدهنوا لهم الصدر ديالهم الطربيه الصغيره وتعطيهم بحال هكا جا نص معلقه صغيره، هي ما تاثر لي ما دير لهم والو، نص معلقه صغيره للدراري الصغار. المهم الدراري الصغيورين بحال هكا اللي عندهم 6 شهور، المهم قياس صغار كيبقاو يكحوا حتى تيتزمتوا، اعطيهم هذه. الناس اللي عندهم ضيق التنفس، الناس اللي عندهم مشاكل ديال الربو، الناس اللي عندهم يعني ديك الكحه المزمنه اللي كيتجيفوا، اعطيوهم معلقه الليله الاولى يبان لكم العربون. انا كنعطيكم الضمان البنات، شي الليله الاولى غتبان لكم النتيجه والله العظيم على ضمانتي. يعني ماشي غنحلف لكم ركاك ونبدا نكذب على المتابعين ديالي ولا شي حاجه، لا، ولكني انا الوصفه مني كتعجب الناس وكيجربوها وكيرجعوا كيدعوا معايا. وبالنسبه للناس اللي فيهم القشره ديال الشعر، دخلوا للمنتدى، صندوق الوصل واش كيوريه المنتدى، دخلوا للمنتدى غتلقاو تمايا حاطه لكم فيديوهات اللي تبارك الله جربوهم الناس ودعاو معايا. واحد السيده قالت لي اختي الله يجازيك بالخير، هي ولدها كيدعاو معايا، قالت لي اختي راه ما خلينا ما درنا القشره. النهار الاول قالت لي جربنا الوصفه ديال الصابون البلدي والزعتر، قالت لي راه الزعتر قالت لي ما بقاش القشره كدور بينا. قلت لها والحمد لله هذا فضل من عند الله تعالى. المهم البنات كنشارك معكم وصفات اللي مجربه، وصفات اللي يعني طبيعيه ما فيهاش حاجه مضره. وانتظروا ان شاء الله الجديد. اختي في رمضان ما كاين غير الجديد. يلا تابعونا، الله يتبعكم الخير. وما تنساوش كما قلت لكم ديروا مشاهده كامله باش القناه يرجع لها المدخول ونبقاو نستافدوا ونبداو نشير لكم ان شاء الله شي كريمات واعرين، شي حاجه واعره. والمدخول ديال هذه القناه غيكون من اجل المصاريف ديال الفيديوهات فقط. يلا دوز بخير البنات، خليت لكم الراحه وراحه البال. غير مره تلقاوني في هذه القناه، مره تلقاوني في القناه الاخرى. يلا.